بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس، يا مؤمن يا مهيمن يا ملك يا قدوس، يا ودود يا محمود يا ملك يا قدوس، يا حنان يا منان يا ملك يا قدوس، يا ديان يا مستعان يا ملك يا قدوس، يا وكيل يا كفيل يا ملك يا قدوس، يا ظاهر يا باطن يا ملك يا قدوس، يا فاصل يا واصل يا ملك يا قدوس، يا قاضي يا عادل يا ملك يا قدوس، يا قادر يا مقتدر يا ملك يا قدوس، يا فتاح يا نفاح يا ملك يا قدوس، يا باعث يا وارث يا ملك يا قدوس، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله الجليل الجبار، لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له مخلصون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له عابدون. لا إله إلا الله محمد رسول الله، علي ولي الله. وصلى الله على خير خلقه ومظهر لطفه محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين، برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا رحمن يا ملك يا قدوس يا مؤمن يا مهيمن يا ملك يا قدوس يا ودود يا محمود يا ملك يا قدوس يا حنان يا منان يا ملك يا قدوس يا ديان يا مستعان يا ملك يا قدوس يا وكيل يا كفيل يا ملك يا قدوس يا ظاهر يا باطن يا ملك يا قدوس يا فاصل يا واصل يا ملك يا قدوس يا قاضي يا عادل يا ملك يا قدوس يا قادر يا مقتدر يا ملك يا قدوس يا فتاح يا نفاح يا ملك يا قدوس يا باعث يا وارث يا ملك يا قدوس يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله الواحد القهار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مخلصون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له عابدون. لا إله إلا الله محمد رسول الله. علي ولي الله. وصلى الله على خير خلقه ومظهر لطفه محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين.
حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما.